شاهد، اتهموك بغسيل الاموال. صح. شو تجاوبيهم؟ والله ما انت جاوبتي جاوبت. قبلها. اي، ما جاوبت. لكن- يعني ما جاوبت بالطريقة اللي ممكن خلينا نقول فتنا بعمق الموضوع. بس شهد، هذا موضوع يودي الى التهلكة حتى لو طبعاً. اتهام. طبعا، اي طبعا. شوفي، هم يقولون كلام ترى اكبر من حجمهم. انت عارفة شنو قضية غسيل الاموال؟ يعني اني صدقا وراس بناتي هاي السنة العام عرفت شنو موضوع غسيل الأموال، قعدت أفوت وأبحث وتعالوا اشرحوا لي. هو متاهات اصلا. يعني مو بس متاهات، انه يعني مبالغ غير شرعية واشياء يعني مو اني، مو شهد، مستحيل. وحتى اللي فايت بقضيه غسيل الاموال من يسمع انه اني بيها يضحك علي، يقولون خطيه زاي، شو عليها؟ لا ناقة لا جمل. ودائما اللي عنده غسيل اموال ترى ما يعرض امواله ولا مقتنياته ولا.